قدامي صحفة مرق وسلاطة مشوية وشيش كباب اتحرق وشكشوكة نية وقرصون يجري. بالنسبة للسفوت يعتبر من الأكلات الشعبية التقليدية اللي تعودت فيها مدينة صفاقس. والسفوت هذا جذر في صفاقس منذ كثير منذ زمان. السفوت يمر بمراحل عديدة باش نجموا نوصلوها للحريف في جودة عالية. المراحل هذه عندنا تقريبا ثلاثة مراحل اللي تعدى بهم. المرحلة الأولى هي كيفية شراء نوعية اللحم من الجزار. المرحلة الثانية هي طريقة التقطيع نتاع اللحم. المرحلة الثالثة هي واللي فيها أهمية كبيرة ياسر هي كيفية التحضير نتاعو. التحضير نتاعو بالنسبة للتحضير عندنا آلة تقليدية ما فيهاش حتى عنصر من العناصر اللي فيها معناتها سواء آلات حديثة، كلها آلة تقليدية تعتمد على الطحن. نجم نشوفوها من هنا. السفوت يترمى هنا ما بين نارين ويطيب بالسخانة نتاع الطحن. donc باش نعطيو للحريف أكلة صحية تقليدية في أحسن كيفية باهية ياسر. واللحمة لحمة عتروس، واللحمة لحمة عتروس. قطعة فخار منها طالع البخار، قطعة فخار منها طالع البخار، في وسط الدار نبرك حتى على البرنوس. واللحمة لحمة عتروس، واللحمة لحمة عتروس. كسكوس النملة والبنابي ذاك الفلة، كسكوس النملة والبنابي ذاك الفلة، نشرب من القلة ونعدي بحارة كرموس. واللحمة لحمة كرموس، واللحمة لحمة عتروس.